ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. والنهارده هنتكلم عن موضوع مهم جدا يشغل بال اي بنت اي راجل عنده موبايل، هو جفاف العين. موضوع جفاف العين ده مشكله كبيره جدا. اي حد فينا عنده موبايل، عنده لابتوب، للاسف الشديد بسبب قعدتنا على الاجهزه اللوحيه دي لفترات طويله بتعمل الم شديد جدا في العين مزمن. بعد كده الموضوع بيقلب بصداع مزمن، ممكن لا قدر الله موضوع جفاف العين المزمن ده يؤدي لمشاكل في العين متقدمه وتعمل يعني مصايب زي مثلا الميه البيضاء، او حتى ممكن تعمل لا قدر الله ميه زرقاء، او تعمل التهابات مزمنه في العين وحساسيه مزمنه في العين ما تتعالجش او بيبقى علاجها صعب جدا. قبل اي حاجه، قبل ما نتكلم على العادات الخاطئه اللي بتسبب جفاف العين، لازم تبقى انت عارف اللي في بعض الامراض المرتبطه بجفاف العين، زي 3 امراض مناعيه زي مرض الروماتويد ارثرايتس. اي حد بيكون عنده روماتويد او التهاب في المفاصل بتاعه الروماتويد او التهاب المفاصل الصغيره، اللي هو بعد كده بنشخصه نقول انت عندك روماتويد، ممكن يكون مرتبط باعراض مرتبطه بالروماتويد في العين، لان الروماتويد بيعمل التهابات مزمنه في العين. يبقى ده رقم واحد، لازم تتاكد ان انت ما عندكش روماتويد. الحاجه الثانيه اللي انت تتاكد ان انت ما عندكش مرض مناعي تاني بيعمل جفاف في كل الغدد بتاعه الجسم. المرض اسمه مرض شوجرن. مرض شوجرن او شوغرن يعني بيتقال كده وبيتقال كده، من الامراض المناعيه اللي فيها جهاز المناعه بيهاجم الغدد وبيتسبب ان الافراز بتاع الدموع والافراز كمان بتاع اللعاب يقف. فلو انت عندك مرض من ده لازم تاخد بالك ولازم ان انت تعالجه. الحاجه الثالثه هي المرض المناعي الثالث برضه اللي بيعمل جفاف في العين، هو كسور الغده الدرقيه. اي ست بيكون عندها كسور في الغده الدرقيه كمان بيحصل لها موضوع جفاف كمان الجلد، مش بس جفاف العين. وعشان كده على فكره يعني احنا كرجاله ما بنحتاجش الكلام ده، اللي هو الكريمات اللي هي بتكون ملينه ومطريه للجلد. دايما الستات هم يا عين اللي بيجيبوا الكريمات دي وبيحطوها كتير، وبيعوزوا اللي هم يحطوا حاجه على دراعهم وكعوبهم من تحت عشان خاطر ينعموا بشرتهم، لان هرمون الاستروجين او هرمون الانوثه بمعنى اصح بيأثر على الغده الدرقيه وبيعمل فيها ضعف. كسور الغده الدرقيه او ضعف الغده الدرقيه بسبب الهرمونات بتاعه الست بتتسبب في ان جلدها ينشف وعينيها تنشف ويحصل الم في عينيها ويحصل لها صداع في عينيها. طبعا بيزيد جدا مع الاجهزه اللوحيه. بغض النظر بقى عن الاسباب، في عندنا بعض العادات الخاطئه اللي ممكن تزود كمان موضوع جفاف العين، زي موضوع التدخين. لو سمحت لو انت مدخن لازم توقف التدخين، لان التدخين بيزعل العين. عندنا برضو قله شرب الميه، عادة رخمة وبايخة، احنا اتكلمنا فيها مرة واثنين وثلاثة، وانا عملت حلقة وحلقات مطولة عن موضوع دور المية في علاج الأمراض، من ضمنها مشاكل القولون، من ضمنها مشاكل الكلى، من ضمنها حتى السكر. في دراسة منشورة عن ان المية بتساعد في علاج سكر الدم. كذلك المية مهمة جدا جدا لصحة عينك، لأن بتمنع جفاف عينك. منطقيا أنا لما جسمي ينشف مفيش مية، فطبيعي جدا عيني كمان تنشف. الاجواء الحاره والاجواء البارده الجافه، زي انا كنت مثلا عايش في الرياض لما انا عشت فيها والله شعري كان بيقف من الجفاف. صعبه، لان الرياض جوها في السعوديه طبعا جوها جاف. اهل الرياض بيكونوا محتاجين انهم يشربوا ميه كتير بانتظام عشان خاطر يعالجوا جفاف البشره اللي بيكون عندهم ويعالجوا جفاف عينيهم. كمان انا عشت في روسيا الجو فيها بارد جاف، برضه نفس القصه. بتبقى انت ماشي في التلج، ورغم كده ماشي في التلج وسقعان وميت من السقعه وعطشان فنفس القصه. فاما البروده الشديده بتعمل جفاف في البشره، او الحر الشديد في بعض الاجواء اللي بتكون فيها جفاف في الجو، زي ما احنا قلنا مثال الرياض او الواحات البحريه في مصر. هنا الجو بتاعهم برضه جو جاف، مفيش فيه رطوبه، ده بيؤدي لجفاف العين.
اقراص منع الحمل، والستات اللي بياخدوا اقراص منع الحمل برضه نفس القصه، بيكونوا اكتر عرضه من غيرهم للاصابه بموضوع جفاف العين. فانت حاول تعرف سبب الجفاف بتاع العين في وصفه بسيطه خالص، اللي انت او انت على حسب اللي بيعاني من الموضوع ده، اللي هو يجيب ميه الورد ويستخدم ميه الورد يغسل بيها وشه ويغسل بيها عينه، طبعا بعد ما يخففها بميه. ميه الورد جميله جدا جدا جدا، بتدي ريحه حته حلوه للبشره، وبتخلي الواحد يبقى مبسوط كده وسعيد. الورد بيدي سعاده يا جماعه. عندنا بعض النباتات الطبيه اللي منشور عنها دراسات في علاج موضوع جفاف العين ده، هنمشي واحده واحده كده مع بعض، يلا ونقولهم. هاتوا ورقه وقلم يلا عشان هنكتبهم. أول حاجة هو الكركمين. الكركمين اتنشرت عنه دراسة في 10 يناير أو 1 يناير 2010 في إيطاليا، إن الكركمين، استخدام الكركمين يوميا فعال. الكركمين وليس الكركم، أنا ماليش دعوة بالكركم، قلتها كذا مرة إن الكركمين المادة الفعالة بتاعة الكركم أكتر فعالية وأقوى كتير جدا من استخدام الكركم العادي. الكركمين فعال جدا. الدراسة منشورة في إيطاليا في 1 يناير 2010 ان الكركمين فعال جدا في علاج جفاف العين، طبعا عشان بيوقف الالتهابات بتاعه العين. وكمان الكركمين يا جماعه بيمنع تاثير الاستروجين السيء على الانسجه بتاعه العين والانسجه بتاعه الغده الدرقيه. تاني دراسه في 12 اغسطس في 2015 في تركيا، ان فيتامين د فعال جدا في علاج جفاف العين. معنى كده ان انا لو انا عندي جفاف في العين، عندي صداع في عيني، لو انا قعدت في الشمس يوميا عشان اخد حمام الشمس بتاعي، الجفاف بتاع العين او الالم المرتبط بجفاف العين هيروح. ده رقم واحد. رقم اتنين، اللي انا ممكن اخد اقراص فيتامين د. رقم ثلاثة، اللي انا ممكن اخد الاغذية اللي فيها نسبة عالية من، واحافظ على الاغذية اللي فيها نسبة عالية من فيتامين د، زي مثلا على سبيل المثال البيض. لو انا اكلت بيض يوميا ده يساعدني جدا في علاج جفاف العين ومشاكل العين، لان البيض من الاغذية اللي فيها نسبة مش قليلة لفيتامين د. الحاجة الثالثة اللي اتنشر عنها دراسة هي الأوميجا 3. الأوميجا 3 يا جماعة اللي هو زيت بذر الكتان أو زيت السمك، الاتنين بيدوا مصادر أو كمصادر الأوميجا 3. الفرق بس إن بذر الكتان ده أما بيدخل الجسم بيتحول لأوميجا 3، أما زيت السمك فيعتبر أوميجا 3 حيواني، فده أفضل طبعا كثيرا من بذر الكتان. ولكن لو أنت ما عندكش كبسولات زيت السمك، لان زيت السمك لازم يتاخد كبسول، صعب صعب صعب. الزيت ذات نفسه لو انت خدته كده ما زفر، ما حدش بيستحمله. يا اما يتاخد كبسولات، او اللي انت تحط بقى على الاكل بتاعك زيت بذر الكتان اللي هو الزيت الحار، اللي احنا في مصر بنسميه الزيت الحار. تحط على الفول بقى وتحط على اكلك، هو اصلا طعمه جميل جدا وهو صحي جدا جدا جدا. ده هيساعدك جدا. اوميجا 3 اللي هي تزيت عينك تساعدك اللي انت تخلص من موضوع جفاف العين. اذا لو انا عندي جفاف في العين بسبب عمليه الليزك، جفاف في العين بسبب الجو الجاف، لو انا عايش في اجواء جافه، لو عندي جفاف في العين بسبب ان انا مدخن، لو عندي جفاف في العين بسبب بعض الامراض المناعيه اللي احنا قلنا عليها في اول الحلقه، احافظ على استخدام زيت بذر الكتان. والدراسه دي منشوره في 1 يناير 2005 في امريكا. الحاجه الرابعه او السبلمنت الرابع اللي منشور عنه دراسات في علاج جفاف العين هو اليود. منطقيا اليود بيساعد في ان الغده الدرقيه تكون قويه. في اي حاجه فيها يود زي ملح البحر، زي الفراوله. الفراوله غنيه جدا ومصدر غني جدا لليود، يبقى بتعالج موضوع جفاف العين. يبقى انا لو عندي جفاف في عيني لازم احافظ على اكل الفراوله بانتظام. لو عندي جفاف في عيني لازم احافظ على استخدام اليود، حتى لو انا باخد اللي هو المستخلص بتاع اليود زي مثلا الطحالب البحريه، او انا اكل فيه نسبه عاليه من اليود، واكل البحر كتير، اكل اسماك كتير، اللي هي الحاجات اللي فيها نسبه عاليه من اليود. اخر دراسه معانا النهارده دراسه رقم 5 منشوره عن نبات الجينسينج في 31 ديسمبر 2014 في كوريا. اتنشرت دراسه ان الجينسينج من النباتات الطبيه اللي بتعالج جفاف العين، وده برضه بديهيا لان الجينسنج من النباتات الطبيه اللي بيمنع تاثير هرمون الاستروجين على الانسجه بتاعه العين، وتاثير هرمون الاستروجين على الانسجه بتاعه الغده الدرقيه اللي بتعمل خمول في الغده الدرقيه. واحنا اتفقنا ان الغده الدرقيه من الغدد اللي بتتسبب في جفاف العين. فانت لو عندك جفاف في عينك، ضعف الغده الدرقيه يزوده جدا جدا. كل ما انت تقوي الغده الدرقيه، الغده الدرقيه بتشرب عينك ميه. الغده الدرقيه مرتبطه ارتباط وثيق بعينك. اخر حاجه لازم تاخد بالك منها ان جفاف العين مرتبط ارتباط وثيق برضه بالتهاب الجيوب الانفيه. فلو انت عندك التهاب في الجيوب الانفيه، انصحك بان انت تستخدم
الغسول بتاع البابونج شرحناه في الحلقات بتاعتنا، وهنقوله تاني، اللي احنا بناخد معلقه صغيره من زهره البابونج ونحط عليها ميه سخنه، وبنغسل بيه عينينا، وبنغسل بيه مناخيرنا، بنستنشقه، وبنغسل بيه مناخيرنا، وبنشربه كمان. هنساعد في علاج الارتجاع اللي بيعمل مشاكل الجيوب الانفيه وحساسيه الجيوب الانفيه، وبيساعد كمان في علاج الاحمرار والالتهاب بتاع العين، فهو نبات العين الاول. ما تنساش زهرة البابونج في اللي انت تستخدمها كغسول لعينك، لجيوبك الأنفية، غسول لجهازك الهضمي. وما تنساش اللي انت تحافظ على النباتات الطبية اللي قلنا عليها في حلقة النهاردة: كركمين، فيتامين د، زيت بذر الكتان، اليود والجينسنج. كل دي بتعالج جفاف العين كمان ومشاكل جفاف العين. وما تنساش كمان اللي انت تقوي الغدة الدرقية بتاعتك. وما تنساش اللي انت كمان تغسل عينك وتغسل وشك بمية الورد، عشان مية الورد من الحاجات الجميلة جدا اللي بتساعد في جفاف البشرة، وبتساعد كمان في علاج جفاف العين. يا رب تكون حلقة النهاردة من أسرار وفوائد تكون عجبتكم. ما تنساش ان انت تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم التغذية العلاجية والنباتات الطبية. وما تنساش ان انت تشير الحلقة لأصدقائك على الفيسبوك والواتساب. شكرا وإلى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية وأسرار وفوائد النباتات الطبية، والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. أشوفك على خير.